نفس الأسماء، نفس المشاكل، نفس الخيبات. جربنا النفس الطويل، انقطع نفسنا وصار بدها نفس جديد. نفس جديد، تجربة حوارية جديدة بمشاركة طلاب وصحفيين شباب بالحلقة وبعد الحلقة. فيكن تحضرونا، تسمعونا أو تقرونا عبر مواقع DRI لبنان أو كل المنصات الصديقة الموجودة على الشاشة.